عندنا برشا مفاجآت. بعد القفة جينا لحوايج العيد، رمضان بدا يمشي على روحه، ان شاء الله يعاود لنا بالخير وبالهنا وبالفرح والسعادة. خممنا باش نفرحوا الصغيرات بحوايج العيد، واليوم بحذايا مدام إيمان. شنو حوالك؟ عسلامة عسلامة مدام أنيسة، الحمد لله يعيشك. صحتك لاباس؟ الحمد لله، بارك الله فيكم، يعيشك، الحمد لله. شنو نعملوا اليوم؟ اليوم ان شاء الله نحبوا نفرحوا صغيرات بحويجات العيد. عملنا قافله تضامنيه ضفرت فيها برشا جهود، برشا ناس عاونت، فما برشا اهل الخير، التونسي للتونسي رحمه، بارك الله في الناس اللي هذه كلمتي، سامحني، هذه كلمتي في القفه وفي تبع الحكاية وفي برامج الاجتماعية الكل، ديما التونسي للتونسي رحمه. ولولا التعاون ولولا الناس والخير والشيء اللي تمدوا وتبرعوا به لما كلنا وصلنا ما شاء الله، معناها التبرعات هذه كلها مصلي عني بي. ساهمنا واحبابنا واصحابنا وناس الخير ووفرنا، حاولنا نوفروا لنا. لله حاولنا نوفروا والحمد لله، من اللبسه للصبات الكادوات، ان شاء الله يا ربي نفرحوا بهم الصغيرات. واليوم ان شاء الله الامانة باش تشوفوها على عينيكم باش توصل لاصحابها باذن الله. برشا l'équipe كاملة ما شاء الله تعاونت، مدام وحيده زيادة سي الكاتبة العامة للجمعية زيادة كان عندها مجهود. عسلامة مدام وحيده. عسلامة، شنو حوالك؟ لاباس؟ الحمد لله. اقرب لي message، اقرب لي، خلينا كيف ما احنا يا سيدي، خلينا كيف ما احنا. سلام عليك. لطف عليك. باهي، التفاعل احنا كلنا groupe مع بعضنا والكلنا اصحاب، قررنا ان نعملوا جمعية المبدع الصغير سميناها، والمبدع الصغير يلزم يعيط. Effectivement. واحنا توين موجودين؟ احنا موجودين في ولاية باجة، وان شاء الله تشوفونا من بعد في ولاية اخرى، ومش فقط كان زوز ولايات ذيما لا، عملنا l'action aussi في منوبه، دوار هيشر، خالد بن الوليد، ابن سينا، في المروج، في برشا اماكن. في كامل تراب الجمهوريه. كما شفتوا في باجة الأمانة وصلت، احنا تو في الكيف في نبر كيف كيف لمينا توصل ونفرحوا الصغيرات وهذه الغاية. عسلامة بكم، مرحبا مرة أخرى في نبر من ولاية الكيف. احنا إن شاء الله اليوم زادة كيف كيف باش نوصلوا الأمانات لأصحابها، العائلات موجودة إن شاء الله باش نوصلوا لهم الأمانات بتاعهم حويجات العيد. إن شاء الله كل عام وانتم حيين بخير، وإن شاء الله ديما يا ربي يجعلنا ربي سبب باش نفرحوا الصغيرات والعائلات، ونعاودوا نقولوها التونسي للتونسي رحمة، وفي اليد في اليد وفي التضامن بقدرة ربي نوصلوا لتونس غدوة خير إن شاء الله. نقول لكم إن شاء الله عيدكم مبروك الكل، إن شاء الله صغيراتنا الكل معايدين فرحانين، وهكا عيدكم مبروك.